الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواظمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قرأنا بعض أجزاء من الصحيح البخاري على فضيلة الشيخ محمد إسحاق الكتهري حفظه الله تعالى عن الشيخ أمير المؤمنين في الحديث محمد يونس الجونفري، عن الشيخ الجليل المحدث الجليل زكريا الكاندلوي، عن الشيخ الجليل خليل أحمد المحدث السهرنفري، عن الشيخ مظهر النانتوي، عن الشيخ العارف بالله عبد الغني المجددي. قرأنا بعض أجزاء من الصحيح البخاري على فضيلة الشيخ المفتي محمد علي حفظه الله تعالى عن الشيخ أحمد علي الباسكندي، عن الشيخ سيد حسين أحمد المدني. قرأنا بعض أجزاء من الصحيح البخاري على فضيلة الشيخ المفتي أرشد زكي الجعفري حفظه الله تعالى عن الشيخ نصر أحمد خان البلنشهري، عن الشيخ سيد حسين أحمد المدني، عن الشيخ محمود حسن الدوبندي، عن الشيخ الإمام حجة الإسلام قاسم النانتوي، عن الشيخ عبد الغني المجددي، عن مولانا الشاه محمد إسحاق الدهلوي، عن العلامة الشاه عبد العزيز الدهلوي، عن والده حجة الإسلام الشاه ولي الله الدهلوي. قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم المدني الكردي، عن والده الشيخ إبراهيم الكردي. قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي. قال أخبرنا الشيخ أحمد، قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم المدني الكردي، عن والده الشيخ إبراهيم الكردي. قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي. قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشناوي. قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي، عن الشيخ أحمد زكريا بن أبي يحيى الأنصاري. قال قرأت على الشيخ الحافظ بالفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر الأسقلاني، عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي، عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري، عن الشيخ السراج الحسين بن المبارك الزبيدي، عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهروي، عن الشيخ عبد الرحمن بن مزفر الداودي، عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي، عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري، عن مؤلفه أمير المؤمنين في الحديث الشيخ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمهم الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: والله خلقكم وما تعملون، إنا كل شيء خلقناه بقدر. ويقال للمصورين: أحيوا ما خلقتم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. قال ابن عيينة: بين الله الخلق من الأمر لقوله: ألا له الخلق والأمر. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان عملا. وقال أبو ذر وأبو هريرة رضي الله تعالى عنهما: سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: إيمان بالله وجهاد في سبيله. وقال: جزاء بما كانوا يعملون. وقال وفد عبد القيس للنبي صلى الله عليه وسلم: مرنا بجمل من الأمر، إن عملنا بها دخلنا الجنة. فأمرهم بالإيمان بالله والشهادة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، فجعل ذلك كله عملا.